السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كي دايرين الخوت؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. إما زيغنا الزنين أيو زنون الزلف اللون ممكن كل داخت كاميك لاباس دارون. أتمنى أتقن بخير وعلى خير. من بعد الخوت ملي جيت لهاد المدينة هادي قررت ناخدكم في واحد الجولة قصيرة زوينة فيها الطبيعة تبارك الله الجبولة، ومن تما غندوزو لواحد البلاصة اللي سميتها ميزي الميري او منزل الامير او قرية الامير، ومن بعد غادي نمشيو ان شاء الله واحد البلاصة اللي سميتها نقول تاين في ميزي الميري مزرعة الخيول او مزرعة الخيول او ترويض الخيول ان شاء الله. وتبعونا في الفيديو الى عجبكم، ما تبخلوش علينا باللايك وتبارطاجيو مع صحابكم وديروا الاشتراك باش يوصلكم ديما الجديد. وبالنسبه للخوت هذا الفيديو هذا غادي نقسم لكم على 3 الاجزاء باش ما يجيكمش طويل بزاف، ما يكونش ممل. معلم معلم
ديالو فهمت. No, io spendo. Perché gli dicevi dove Sì, va bene, parla tu. Portella della Ginevra. Sì, sì. No, tu parla. No, parla tu. ايوا هنا الخوت كان وقف في هاد البلاصه هادي اللي سميتها بورتيلا ديال الجينيستري مع الطاليين. قال لي راه هاد البلاصه عاود ليهم على هاد البلاصه هادي راه سمعتو فاش كان كيهضر شنو وقع فيها. وقيلا دايرين عليه كاع شي فيلم هنا الخوت اللي بعيده على بيانو دي البانيزي شي 3 كيلومتر وبعيده على باليرمو شي 15 كيلومتر. وهنا كيحتفلوا كل عام في شهر 5 واحد في شهر 5 كل عام. هنا كيجيو كيحتفلوا فيه حيت وقعت فيه واحد المذبحة وقعت فيه في واحد في شهر 5 في 1947 اللي كان هجموا على الفلاحين. هجمت عليهم واحد العصابة اللي كيقولوا ليها سلفاتورو جوليتو إجرامية وطلقات عليهم سميتو القرطاس وقتلت فيها واقيلا شي 11 الواحد وجرح فيها شي كداو 20. هي هاد البلاصه هادي هانتوما كتشوفوا هذيك الساحه اللي لتحت اللي كيحتفلوا كل عام في شهر 1 كيديروا هنا كيجيو الطوموبيلات ويشويو ويقسيو. وهنا حسن الحظ تلاقيت مع السانديكو ديال هنا كما كنقولوا حنا عمدة مراكش ولا عمدة الدار البيضاء ولا عامل. هنا سانديكو ديال بيانو دي البانيزي لا لقيت معاه. بغيت نصحح لكم واحد المغالطه قلت لكم في الاول كيحتفلوا هنا في شهر 1 لا كيحتفلوا 1 في شهر 5 كل عام.